It's a paradise, and here's how I draw. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد اليوم يا شباب. كاستم ماب جديد وماينكرافت اليوم يا شباب. طبعا كاستم ماب جديد يا شباب. اليوم راح نلعب كاستم ماب. اسمه طبعا موجود رابط تحميله موجود بالديسكربشن، فاللي حاب يحمله يعني تشيكه. طبعا هاي وقعنا اكيد، يعني لازم نوقع بالبدايه. فيب اوكي. طبعا مسوي شو اسمه كيب انفنتوري من الماب. فطبعا يا شباب هذا كوستم ماب جديد. ما اعرف اسمه. طبعا تذكرون ماب الجزر الطائرة يا شباب، هذا نفسه بالضبط. فيب يعني ماب رهيب صراحة، ويعني انا احب هيك، قلت لكم احب هيك مابات يعني رهيبة. موجودة هنا مثل شلون بلوكات موجودة. او شلون موجود، شلون يعني اقول لكم. من كل جزيرة من ذني اكو بلوكة، ناخذ هاي البلوكة ومن ناخذ هاي البلوكة نحطها هنا. اكو هسه نروح اكو مثل مكان نحط بيه ذني البلوكات، ومن نحط البلوكات يعني نكملهن. خلينا نحسب كم جزيرة. واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة وثمانية. خلينا نشوف من هنا. ثمانية، هاي تسعة، عشرة، 10 جزر. ما ادري حسبتها لو لا، يمكن تسعة، لو تسعة لو 10 تقريبا. 9 لو 10 والله ما ادري، يمكن هو هيك يعني هاي عددهن. يعني هاي شفتوا هذا فكرة الكوستم ماب، شلون ماب الالوان اللي تذكروه سويناه 4 اجزاء. فهذا الجزء الاول من هذا الماب اللي اسمه خلينا نشوف والله. هنا هاي القوانين. ريلز اند تايبز، يعني القوانين والملاحظات او هيك يعني، او المعلومات ما ادري يعني هو شيء يعني قوانين. اول شيء سيت جيم ديفيكالتي، يعني اسويها اول شيء ايزي تحطه لازم. فخلينا نشوف حاطيه ايزي احنا. نورمال سوي ايزي اوكي. شوف والله بعد شنو. اثنين there is not need to set there. ما ادري شنو هاي فاست. والله ما ادري هاي شنو. عوفة هاي اصلا احنا ما يعني ما نستفاد من القوانين، احنا ما نحتاج قوانين، احنا علماء فاوكي. احنا علماء شباب. فيب اول شيء ناخذ هذا الكلي. الكلي هذا نبني بيه، وثلاث لحمايات حاطينه، البوبي يا شباب، والكوارتز سلاب. طبعا هاي البوبي ايش نسوي بيها طبعا والله ما ادري، ازرعها هنا. اوكي خلينا نشوف ايش عندنا هنا. والله بعد هنا ايش عندنا. هو هاي مثل هاي الجزيرة الاولى ما بيها اي شيء يعني. هسه هذا الطريق شنو، هاي المي ترى ضوجنا هذا. خلينا نسده. وخرته وخرته شوي هيج. ايش قد ورع. طبعا هنا اكو تشيست يا شباب، مثل ما تشوفون هذا التشيست. نروح نشوف شبيه، ويعني نشوف يعني نستفاد منه او لا. فخلنا نروح له من هسه بالكلي. اوكي نروح له يا شباب. عبا اقدر العب حرب البيض والله. اوكي. طبعا ايش عندي طبعا يا شباب. انا هالايام يعني شلون هاي الفترة ما دا انزل هواية، لان تعرفون يعني امتحانات وهالسوالف. يعني مو هاي الفترة، يعني هو صار لي كوما منزل اني. اخر مرة نزلت يعني تقريبا قبل اسبوع او هيجي. فيب يا شباب نحاول يعني بهاي الفترة نكثر من المقاطع، ونسوي مقاطع للفترة او الوقت مال الدوام او الامتحانات. نروح لهاي الجزيرة ما طرحنا بيننا طريق. والله خلينا نروح، ايش عندنا يلا خلينا نروح. احنا بعد بنينا شو اسمه طريق. فخلينا نروح لأول جزيرة نشوف. ما ادري هاي الحلقة نستكشف كم جزيرة حسب طول الحلقة، ونشوف حسب يعني الجزيرة صعبة ولا سهلة. اوكي طبعا هاي المعلومة هذا الماب جابه من مصطفى جيم اوفر يا شباب. فيب يا شباب شفت فيديو من مصطفى جيم اوفر، شفت الماب عجبني، لان انا تعرفون هاي يعني هيش مابات رهيبة بالنسبة لي. هيج مابات. خلينا نشوف ايش مكتوب هنا. there's a treasure hidden inside of this island. والله ما ادري شنو اعرف اغلس عليه. تعال من هنا نشوف. هنا شكو، هنا ماكو اي شيء، هنا بس اكو زومبي. اوكي خلينا نكسر السبونر. واخر يا ورع. طبعا بدون دروع احنا هسه، والله بدون دروع. شيله. انتظرني يا ورع. لا لا متت حموت. اوكي والله صعب تدرون صراحة يا شباب، صعب. وين نجيب هذا الستيك. صعب بدون دروع، يعني هيك دروع مهمة. والله ما ادري يا شباب، ما ادري يعني هيك يعني دروع مهمة. اوكي طبعا شباب سووا اشتركوا بالقناة. يعني كل ما بقانا راح نوصل 10,000 مشترك. فاشتركوا يلا بسرعة، يعني من زمان انا انتظر 10,000 مشترك يا شباب.
فكل واحد هسه يشوف المقطع وما مشترك بالقناة خلي يشترك يا شباب حتى نوصل فترة وقت 10,000 مشترك. فاوكي. ما كسرت السبونر مال زومبي، يعني هذا الورع السكيلتون ما خلاني كسره. ورع ورع. اوكي اوكي يا اخي شنو هاي؟ اوكي. تعال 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 يا ورع. اوكي اوكي تعال تعال يا ورع تعال. يا اخي والله هواية شنو من الاول هيك صعبة، من البداية هيك يعني صعوبة، والله ما ادري. تعالوا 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 يا ورعان ورعان، والله ما ادري يعني كلش صعبة ترى من البداية. جتني فكرة عبقرية والله. والله اشتغل العقل العبقري ولازم انكسره من هنا السبونر، والله فكرة رهيبة. اشتغل العقل يا شباب. اوكي. خلي نيجي منين، والله منين هيجي. والله الورع هذا. اوه طلع لنا هذا شو اسمه نسيت اسمه والله نسيت. موجود هذا الحرب السرير. دموت ورع والله هذا يقتلني. مستحيل. نسيت شو اسمه هذا والله نسيت. والله وين هو بهذا البلوكات لو هاي والله ما ادري، بس لا طلع لي والله كنا طلع لي هذا الورع. اوكي همينت دوخر شو اسمه والله سيلفر فيش مات هذا هم زين. اوكي. وين السبونر؟ منين موجود سبونر؟ وخر ورع وخر يا ورع، والله هذا يطول له ما ينكسر. شلون راح اكسره؟ تعال وخر هم ما يملواته حاطين شو اسمه هذا الستون حتى من ما ينكسر شو اسمه بسرعة بسهولة. تعال هيجي والله الورعان. تعال وخر روح. وين راح؟ اوقفوا لحظة. وخر والله واعي الهوسة. تعالوا جيب هذا بسرعة. اوكي ترقوا يا ورعان. حرقت نفسي ايش قد ورع. تعال ما تموت حتى نروح لهم هسه بطريقة عبقرية. اوكي تعال من هنا. والله قليلين صاروا هسه، يا قليلين. شلت واحد. اصعد فوق اصعد. اوكي صعدنا والله زين صعدنا. شلنا بس واحد هنا اعتقد وات شنو السالفة؟ اوكي يا شباب طبعا هنا اكو ما ادري ستاكات مال سبايدر، ما ادري شنو السالفة. هنا سبايدر مسوين عصابة، والله ما ادري عصابة مسوين ذولا. اروح لهم. هي سيلفر فيش هم زين ماكو. سيلفر فيش ماكو هم زين. ما يقدرون يعني فالشي الحلو ما يقدرون يجوني هيك، ما يقدرون. وين صاير سبونر هذا منه انا هسه كسره. لا تستعجلون. شيل السبونر. اوكي شلنا السبونر، بس انا اريد هنا تشيست موجود. هلا تشيست. الله لقينا البلوكة يا شباب. لقينا الجزرايات وهذا الجلاس. والله خوش هسه نايس وورك يا شباب. جيناها بطريقة عبقرية يعني هسه المرة نايس. اوكي. خلنا نشيت هنا. اوكي تعال من هنا يا ورع. حاليا حصلنا اول شي اسمها اول بلوكة يا شباب. اول بلوكة. خلنا نجي هنا. وين احطها والله ما ادري شلون.
هاي البلوكة ما ادري شلون شنو سالفتها يعني. وات ذا هيل، شو السالفة؟ كسرتها. وين حطيتها انا؟ والله انا ورع يعني، انا ورع. المشكلة يعني الفيديو مال مصطفى جيم اوفر ما شفته كليته، ف شلون يعني اقول لكم ما اعرف شلون شنو السالفة مال ماب. هاي شلون انتقل هسه من هنا؟ يمكن فشي لازم ننتقل. والله ما ادري شلون. نكمل نروح لغير جزيرة وبعدين نشوف يعني شنو السالفة شو نسوي. المهم احنا رحنا هسه على اول جزيرة. احنا يعني دائما هيجي ما ادري شلون يعني في طية مالتنا السالفة انه دائما لازم نسوي هاي هنا شكو. دائما نسوي الكوستوم ماب، لا لازم يعني نخربه. اوكي يا شباب. وات صدق تحكي؟ اخر يا ورق. اوكي. يلا سمو مشكلة. يا شباب ما ادري هسه هنا ايش سوينا، خربناها هاي البوابة خربناها. المهم احنا نروح لكل الجزر ونجيب شو اسمه، ما ادري شو اسوي يجوز بعدين ما ادري شو يشوفون بالحلقة الثانية. فيب يا شباب نروح لها شو اسمها هاي الجزيرة، نروح لهاي الجزيرة نطينا شنو ايش عندنا جلاس، او نروح لهاي شكو هنا اكو بس سبونرات بس ما ادري شنو. ما ادري شنو والله هاي السبونرات، والله ما ادري. نروح لهاي الجزيرة يمكن احسن. همين اكسبونات بس هيك هاي بالفضاء. امشي لها يا شباب. نروح لها لهاي الجزيرة، رايحين للجزيرة يا شباب حاليا. طبعا مثل ما قلت لكم شو اشتركوا بالقناة حتى نوصل 10,000 مشترك كل الجماعة يا شباب. والله بعد شنو يا شباب. سيرفر بروكرافت، بالنسبة لسيرفر بروكرافت اكو يسألوني عليه يا شباب، يعني صراحة التفاعل مع السيرفر كلش صار قليل. فما ادري بعد انزل لا جزء ما هو بالاغلب هو السيرفر انسد يعني لحد خلصت يعني مالت المده، فما ننزل يعني ما اعتقد بعد ننزل عليها، هي انتهى السيرفر يا شباب. فاوكي يجوز ننزل يعني بعدين يجوز اسوي سيرفر ثاني، انا ما ادري انا مقرر اسوي سيرفر بس ما ادري يعني شلون شو وقت، او اصلا ما اريد اسوي سيرفر يعني تراديشنال يعني شلون اقول لكم سيرفر شنو سيرفر اسمه هذا السرفايفل. هذا اسوي سيرفر يعني شلون في الشيء ما له علاقه بالسرفايفل، مو يعني بيت وهاي بدي اسوي احاول اسوي مودات وهاي السوالف. يب اعتقد هيش راح اسوي مودات وحركات يعني فاحسن من هاي يعني احسن من التقليدي الفشي التقليدي. فخلني نجي هاي شنو هاي مال كريبر. وين الكريبر ما ادري والله ما ادري وين الكريبر. اوه انفجر واحد انفجر عادي انفجر على راحتك. انفجروا شو اسوي لكم ما تنفجرون. اوكي شكو هنا. اوكي هنا اكو تشيست اكو. اوه همزين جاني بنطلون همزين جاني بنطلون. اخيرا جانا درع، اخيرا يا شباب درع جانا، واخيرا يا شباب درع. اوكي بيجامه جتنا بيجامه. تعال انت شنو انت كسرة. اوكي والله بعد شو نريد نسوي. تعال هيج هناك اكو واحد. اوكي وين البكاك واخرو. والله العظيم خلونا انتحر ذول اللي ورانا. اوكي عادي مو مشكلة، طبعا اكيد انفنتوري موجود اموت 700 الف مرة كل شي ما يصير عادي. وهو الماب اصلا ما يخرب من تموت يعني ما له علاقة اي شي بالموت هذا الماب، فاحسن يعني يب. اوكي طبعا بالمناسبة يا شباب يمكن موجود جوا دايموند شفت حسب ما اعتقد. وخر يا ورع. طبعا الكريبر مو كلش، الكريبر يعني مو كلش. انفجر ما تنفجر وانت ورع. اوكي بس البلوكة شو ماكو ما اخذناها ما حصلناها والله ما ادري. يمكن هاي والله سلايم بلوكي يمكن هاي.
البلوك الثانية هي سلايم. مشكلة البوابة مال البلوكات مدري ايش فيها عطلانة عندي، يعني بتنفتح. اعتقد لها علاقة بالاصدار مال ماينكرافت اللي دا العبها انا، والله ما ادري، اعتقد هيجي. فخلينا نشوف ايش قد صار للفيديو، ايش قد الوقت. نشوف لحظة يا شباب. صار صار له تقريبا 19 دقيقة. يعني لو لا والله ما ادري يا شباب، يعني لو لا والله راح انهي يا شباب، لان صراحة ما اريد يطول الفيديو. نحاول يعني كل مقطع جزيرتين هيك، يعني شلون هذا المقطع جزيرتين نستكشف ونشوف يعني ايش موجود بهاي الجزيرة، ويب يعني تعرفون على السوالف. فاللي طبعا هذا اللي هو شلون اقول لكم، هذا الكوستم ماب نفسه، كوستم ماب اللي سويته، اللي مرة لعبت هذا الكوستم ماب 4 حلقات. الرابط موجود بالوصف اذا حابين يعني تشوفوه، او شوفوه اكيد شوفوه، لازم تشوفوه يعني صراحة فشي رهيب. فيب يا شباب، خلينا ننهي الحلقة يا شباب. اوكي، هاي يعني يا شباب هذا كان مقطع، اتمنى عجبكم. تنسونا باللايك والسبسكرايب واشترك بالقناة اذا شئت بالاشتراك، فعل الجرس حتى يوصل كل جديد، واشترك بالقناة كل شيء ما بقى 10,000 مشترك يا شباب. وبس، بيس يا شباب، بيس اوت. انتهر، لا ما تسوى، ما تسوى. بيس. I just wanna